من الدار الغالية يا أسعد من الدار العلي أخونا أبو علي شرح له القضية وإنه عن نسيبك كيف حاله شو عنده ثقافي وشاعري وكله بيبلس مسرح خياله وحفيد البشر بالأبجدية إن شفتو ما اكتفى وتمنى سؤاله لا تتكرم برد التحية على شاعر غرور ورأس ماله كافر بالقيم والمعنوية إذا اتطاول على الشعر وكماله بعد بيتوب مثل المجدلية أنا يا زين شاعر ما حلال الحرب لو رد كرشه 500 أنا السلم الانتراب بظلاله وأليف الزنبق البيض النقي حرام الزنبك تشوق جماله وتخنق نفحة العطر الزكي إن سامح زين نعم الناس قالوا من سلمي ومن خلاق الرضي حسبني ميل نازل عامجاله بصراحة دون عطيس الصبي ومن برنا عبس يرتاح باله قبل مني صدم صدمي وأودي ويتيم الحد عاجيبة رجاله مثل ما كنت هيو بعد موتي بيجبر خاطره المكسور فيه فجبني عن مشاك حبيبي بدك يا أنيس تحتك فينا سيارة الإسكاز سعيد عقل تطلع لبرا لأنه بده يروح فيها أشخاص كانوا ضيوف شرف مع الإسكاز سعيد عقل بدك يا عمي صحتك فينا سنو تطير تفهم شو حكينا يلا أخذنا المعركة وعاصد السالم انتهى الموضوع مطرح ما بدينا بدك يا أنيس تحتك فينا سنو تطير تفهم شو حكينا أخذنا المعركة وعاصد السالم انتهى الموضوع مطرح ما بدينا يا سايب علي بأعمى وراس وارم مثل البال عشوانا ينكينا يا سايب راس يا سايب علي بأعمى وراس وارم كأنك بال عشوانين كينا وعم بتنقل على أربع سلالم مثل شي ومش من مينا لمينا ابن عمك خلق شاعر وعالم ابن عمك خلق شاعر وعالم ومثل ما اسعد تعلى علينا
واذا بتكون خي الزير سالم عشان جمت الاسد عقله مصيبه. واذا للموت عندك عالمكارم موت وعفوتك فاتك اعطينا بموتك ما بخلي بريق سالم الا وبكسروا كعبة نبينا. ابن عمك خلق شاعر وعالم ومثل ما اسعد تعلى تعلينا. واذا بتكون خي الزير سالم عشان جنت العسد عدله امشينا. واذا للموت عندك عالمكارم موت وقفوة كتافك اعطينا بموتك ما بخلي بريق سالم الا وبتسروا كعبة نبينا. وبجبر الخاطر ما كنت عالم يا ناسي واجباتك ما نسينا. حفرنا القبر وصبغنا المحارم ونعينا الناس لكن ما بكينا. وبجبر الخاطر ما كنت عالم يا ناسي واجباتك ما نسينا. حفرنا القبر وصبغنا المحارم ونعينا الناس لكن ما بكينا. ان اضطر لك شهر بالموت حالا بيوم لسان باري يكون رضينا. ان اضطر لك شهر بالموت حالا بيوم لسان باري يكون رضينا. وقبل شبك الصوارم بالصوارم على شامات احنا من امبارح اخذنا بخاطر ولادك وجينا. المباراة انتهت والجو هادي. المباراة اتبت والجو هادي ومعي عن سرها اصدق شهادي. وكانك بالتبجح لك مقصد تحرر من قباحة هيك عادي. الزجل من بعد بوروكز واسعد تبنيت وغمرت في ودادي. الزجل من بعد بوروكز واسعد تبنيت وغمرت في ودادي. ورفعت له علم عكل فرقد ووليت الصدارة من النوادي. وبنيت له بقلب الناس معبد وحب وصار ايمان وعبادي. وانت يا ابو علي بحربك تفرد مضر للاذى عندك جلادي. وصل بايد سيف وايد مبرد وصيح وقول فلتفنا الاعادي. قلبي من النسمات ابرد ما بحب التعادي ولا بعادي. بس شفت شاعر مش معمد بجرم الفكر بعمل له احمادي. وحدا عالموت منا ما تمرد بلبي عندما ينادي المنادي. النت وبالنعش جسمي تمدد تحملني المهج قبل الأوادي. الزجل بيصير جو بدون مرصد وليل ولا ضحى ولا بدر هادي. وأنا البيت ومتى شملي تبدد نهجات الابن جرح فؤادي. إن بكي ابكي وان اتنهد اتنهد الناس بياخدوا بخاطر جنابك مثل ما بياخدوا بخاطر ولادي.